اللهم كن معه مؤيدا وناصرا ومعينا على كل خير. اللهم جازه خير الجزاء على ما يقدمه من جهود في جمع كلمة المسلمين. اللهم بارك في ولي عهده الأمير محمد بن سلمان، اللهم شد به عضده واجعله من أسباب وحدة الصف. اللهم تقبل من الحجيج حجهم ويسر لهم أمورهم واكفهم شر من أراد بهم سوءا. اللهم أعدهم لبلادهم سالمين غانمين، قد غفرت ذنوبهم وقضيت حوائجهم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وألف ذات بينهم وأصلح قلوبهم وتول شأنهم وآمنهم في أوطانهم واجمع كلمتهم واحقن دماءهم وبارك لهم في أرزاقهم واهدهم لأحسن الأقوال والأعمال والأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.